انا الكركاع. واش كتشوفني غير فاكهة عادية؟ راه انا قنبلة طاقة خطيرة. دخل معايا وغادي نوريك السر اللي مخبي. كنضخ اوميغا 3 في المخ ديالك، كنصلح الاعصاب ونشعل الخلايا النعسانه، وتركيزك يطلع لفوق بزاف. كنقي الشرايين ديالك، كنحيد الدهون ونخلي الدم يدور مزيان، وقلبك يخدم مرتاح بلا قلق. كندخل للاعصاب ديالك، كنهدي التوتر ونرخي الضغط ونخلي جسمك يرتاح ويرجع طبيعي. كنحارب السموم والاكسده، كنحمي الخلايا ديالك من الداخل ونوقف التعب والامراض قبل ما يبداو. انا الطاقة ديالك من الداخل، ولكن ما تكترش مني. خدني بالعقل وخلي جسمك ديما قوي وموازن.